سلام تعزبت نايس channel كما يتخونوا لهم تسفا قبر كلهم أبزز لهم وسلام تكونوا لهم وعن تخاني حتى زبالة فيديو حيزلكم متين له خم تارس زرعهم أبناي توسبيست أبناي كولجيت ناتكم زرقسني أبتناي باكم سكفتكم أب بدحريت كتير يخل لهم حبر زرق ويك أتقلع ويك أيح ويتقلم كرا خلو انت هاي تملكته مبزحتي نسمعنا حما أيو ملكتات كم زيتات زر إذ نجرت له لأنها زحازة نجارات هلو ندبلو حكنت هلو ديبلون انت هاي سخة قربا بزعبو صراحة لكم متين لهم ምናልባት ግን ሓደሽ ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል እንተ ኮይንኩም ሳብስክራይብ ግበርሞ መታን ሓደሽ ቪድዮ ክመጽእ ከሎ ኖቲፊኬሽን ክመጻኩም እንኮላይ ከዓ እዚ ናይ ስኒ ቻነል ጠቃሚ ኢልኩም ትሓስቡ እንተ ኮይንኩም ምስ ካልእ ሰባት ሼር ትገብሩ ትኽእሉ ኢኹም ኣነ እንዳስኒ ድሰርሕ ተሓጋጋዚት ናይ ሓኪም ናይ ስኒ ማለት ብዙሕ ዓመታት ሰሪሕ እየ ዝሰርሓሉ ስራሕ እዩ ሓደ መዓልቲ 50 ቪድዮ የምጽእ መታ ንኩላህና ትምህርቲ ክኸውን ሕጂ ቅድሚ ናብታ ኣርእስቲ ምኻደይ ከኣኒ دعمي أني ليك بلي دليل الله بزوح سبسكرايب جبركم علىهم بزوح مورال تهبوني الناس جنكي أني اللي حواتي حجي نافتار استخن كيدينا حجي ناتكم انت دعا كتكدو خلهم كتجزو خلهم وي أبجزا انت دعا هالليكم كوينو بدحري تزاناتي حجيك أي ملكة هاللوها مالتيو تسمع انت دعا خوينكم أب زخونة سوشيال ميديا أب تيك توك دي يوتيوب دي فيسبوك دي انستغرام دي أب زخونة ولا سبب نجيروكم مخون ولا أمديكم ولا ريقهم تخونوا مالتي سبات كزارب وخلو مثل إذن كأيح دي تسلم دي ويك أتقليا وي زخونة نجر در حبر انت دعا اللو نناتو زحازة نجارات اللو ندبلو مالتي عجن أبنت green تخوينو natural بلو مالتي blue تخوينو ها medicine زلو نجارات تخوينو مالتي red تخوينو ها chemical اللو يبلو مالتي أنكو لايها black تخوينو تسألي من تخوينو هاني كل نجارات chemical تبهاله زلو بلو مالتي حجز انتايو حقنت هالودي بناي حكمنا حج بناي سني كل جزينا بزي فيديو خسرح ولا خو أبناي سني حكمنا دتس أري بهم طرح كمت يسدهل مالي سلازي أبناي حكمنا أدي أوديماتيس انتايو حقنت هالودي زيتات كنرينا مالتي حجي أنا أب أمريكا دلله أب أمريكا ADA نبلو مالتي أبتناتو موب سايت انت آتيهم ولا بعلهم ولا خطف الطوط خليهم جن أو أنت دا آتيهم كوينكم إذا سني من مزرخبو نجار يبلون كم زبلون تتأحيف له مالتيو حجي نقدنا أم خادم عيد لين النعي كمجمر إخوي أقول لهم فلتوصل لزنا بركمات انت يوزي حجي زخونة ولا انت داريهم وزخونة عقد جزء أقول لهم سي ملكتات اللو مش ملكت قبل كله حجي سنسر مقبر مالتيس ماشين سنين تاير لي سنسر غيرو ينعو دقورص مالتي مش بوخم انرايو نايزن ناي سني كنجزء خلنا زناي تو سبيس كا بزي دحريت زرق نجرات ملكتات منم نجر زراخبو نجر يلن زراخبو مالتي ابتوشت تو سبيس ابتوشت كولجيت تسريح زلو بتناي حبري زلو نجرات مالت ايكون منم زراخبو نجر يلن حجي قالي أمون تاي دايت ملكتات أنتي أيح نريو تسألي من نريو سيمياوي نريو دا أنتاي ملكتات ترى أنا بكوينا نسو أبتناي مانيفاكتشر أبتناي كامباني كسرح كله نتي سنسر جبرو كجبر كله عبي كم زقرت عبي باك كم زجبر نعون ملالي تباهيلو مالتي مبر زراخبو مستوشتي ingredients بلو مستوشت تسريح زلو نجارات نم زراخبو نجار يلن مالتي سلازي بزعو بزح انت زي فرحكم يعيش مالتي حجي فلطي مبزحتينا نفرحنا سبيشالي بزحات سبات حجي بزعوا سديدوم نيرم فيديوهات انتي ميلنا زي بجا خباب زعبا زستزارب زبلو معتك اند خبا فيديو صار حدلي من ما يكونن كلنا نتمهرنا انا نخيد جنب ناي سن حكمنا هنريو خلنا ولا بكلم كتريو تخليهم اذا خمز لو اذا خمز لو كل جزء بمصنعات التخايد خون الله مالتي ابزي اخن ملس ابزاناي ارس انت خوينا جن بدحريت ناي تو سبيسكم بناي كولجيت كتريو خلهم تفلالي حبر كتريو خلهم نسو زراخبو نجرات منم نجر يلن مستوشت اناي تسرح تو سبيس كولجيت مالتي منم زراخبو يلن انتاي دايو حجات قال ابيلتا بوينت مال انتاي داي او تسريح غيرو مودلو حبرتات قيطليا قيح صليم غيرو مودلو نتي مانيفاكتشر كسرح كولوتي ناي تو سبيس كولجيت ابي كم دقرط ابي سنسر دغبرو نجرات الله نعو نملالي منبر زراخبو نجر منم نجار يلن ما لازم منالبات كم زيتات فيديو ديو وي زخون نجر تاريخهم جيجا انفورميشن جيجا حبريتاي مالتي حراس لازم منم زراخبو نجار يلن كمي غيرنا دا خن فلط نخل ابوشطوسي كيميكال اللودي كميو
ክንፈልጥ እንኽእል ንድብልካ ቁርብ ክንዛረብ ኢና ሕጂ ይፈልጥ እንዴ ምናልባት በዚእታት እንተዳ ሓሲብና እንተዳ ፀኒሕና በይን ዳ ክንፈልጥ ንድብል ነገራት ኩሉ ግዜ ከም ማንም ነገር ወላ ዝኾነ ቱስፔስ ወላ ደይኮነ ዝኾነ ኣሓ ወላ ክንገዝእ ከለና ኣቕሓስ ደሓነይ መድሃኒት እንበል ዝኾነ ነገር ክንገዝእ ከለና ኣለዎ ብድሕሪት ኢንስትራክሽን ኣለዎ ምሽ ወላ ከምዚ ኬክ ክትሰርሖ ከለኹም ናይ ኬክ መስርሒ እንተዳ ገዚእኹም እቲ ሓርጭ እንበሎ ብድሕሪት ሲ ኢንስትራክሽን ተፃሒፉሎ ምሽ ናይ ቱስፔስ ከዓ ልክዕ ከምኡ ማለት እንታይ እንታይ ከም ዝሓዘ ነዚ ዘይኮነ ትርእይዎ ዘለኩም ሕብሪ ኣብዚ ተፃሒፉ ዘሎ ንዕኢኹም ከተንብቦ ዘለኩም ማለት እዩ እንታይ ዓይነት ቱስፔስ ክንጥቀም ኣለና ከመይ ጌርና እዚ ቱስፔስ ጽቡቅ ድዩ ሕማቅ ድዩ እንፈልጥ ከዓ ቪድዮ ሰሪሐልኩም ነይረ ማለት እዩ ስለዚ ኣብቲ ዝርአ ሕብርታት ተፈላለየ ጸሊም ግሪን ገለ ዝርአ ነገራት ቀይሕ ነገር ዝርአ ምንም ዘራኸቦ ነገር የለን እንታይ ዓይነት ስፔስ ምዃኑ ንምፍላጥ ግን እንታይ ሒዙ ከም ዘሎ ንምፍላጥ ግን ብድሕሪት ጥው ምሰበልኩሞ ኢንስትራክሽን ኣሎ ንዕኡ አንቢብኩም ክትርድኡ ትኽእሉ ማለት እዩ ናይሎም ማዓንቲ እዚኣታ ቪድዮ ሕፅር ዝበለት እያ ምናልባት ብዛዕባ ቱስፔስ ብዛዕባ ኮልጌት ሓደ ሰለስተ ዝኸውን ቪድዮ ሰሪሐ ኣለኹ እንታይ ዝበለፀ ቱስፔስ ሕጂ እንታይ ቱስፔስ ክንገዝኡ ከለና ኣይ እንታይ ሓይሽ ንዝብል ቪድዮ ኣሎ እንኮላይ ከዓኒ ሓደ ቱስፔስ ክንገዝእ ኮልጌት ክንገዝእ ከለና እንት ከመይ ጌርና ንፈልጦ ምክንያቱ ብዙሕ ሰብ እዚኣ ፅቡቅ ስለ ዝብለና ከመይ ጌርና ነላልዮ ንድብል ከዓ ቪድዮ ላ ንዓኣን ክትርእይዋ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ ካልእ ነገር ምናልባት ቪድዮ ክሰርሓልኩም ተደሊኹም ብዛዕባ ናይ ስኒ ማለት እዩ ወይ እንታይ ዓይነት ቱስብራሽም ሰሪሐልኩም ኣለዎ ግን ዝኾነ ነገር ተሎ ኣብ ታሕቲ ኮሜንት ክፅሕፉ ትኽእሉ ኢኹም መሊሰ ሕጂ እውን ብጣዕሚ ዘመስግን ብዙሓት ሳብስክራይብ ግበርኩም ኣለኹም ብዙሓት ሞራል ትህቡን ኣለኹም እናመስገንኩ ብዙሕ ቪድዮታት ኣሎ ተሰርሐ ንዕኡ ረኣይዎ እሞ ምናልባት ኩላህና ገለ ካብኡ ወሲድና ካኒ ኩሉ ሰብ መታን ትምህርቲ ኾኖ ይቐኒለይ ኣሕዋተይ